السلام عليكم. دونك مرحبا بكم في هاد لا فيديو ديال لا نوفيل لوسون troisième ان كوليج ديال لوردر اي اوبيراسيون. الدروس اللي دازو كاملين راه كاينين في لاشين. هذا درت ديال دوزيام اني هو مزيان باش تفهموا فيه، لان تزادو هما اللي غاسين كاري عندهم دي بروبريتي ديالهم غنزيدوهم. غنعاود لا لوسون. لا بروميير شوز لا كومباريزون ديال لي نومبر. كيفاش كنديرو في لا كومباريزون؟ ما كايناش غير واحد لا بروبريتي، كاينين بزاف ديال لي بروبريتي. ماشي حنا اللي كنختاروا ليكزومبل، ليكزارسيس هو اللي كيفرض علينا لا بروبريتي اللي غادي نديرو. اذا اول حاجه قريناها ليها حنا من بروميير اني دوزيام اني بوغ كومباري دو نومبر، اش كنديرو؟ كندرسو لا ديفيرونس ديالهم، الفرق ديالهم. مثلا اكزومبل سامبل 5 مع 5 مع 6. كلنا كنعرفو بلي 6 سوبيريور ا 5، ولكن الا جيتي اش كنديرو لا ديفيرونس دو 6 موان 5 كيعطينا ان. هاد لو ريزولطا الا كان بوزيتيف يعني لو بروميير نومبر اي سوبيريور او دوزيام نومبر. كاين اللي غايقول لك علاش غنديرو داكشي حنا عارفين بلي 6 اكبر من 5، عارفين. ولكن الا خدينا مثلا، الا بغينا نديرو مثلا لا كومباريزون دو 3 racine de 2 مثلا، ياك racine de 2 moins 5 و 3 racine de 2 moins 7 مثلا. هادو بغينا نديروهم لا كومباريزون. اشنو غنديرو هنا في هاد لوكا هذا؟ مثلا الى عندنا 3 racine de 2 moins 5 مع racine de 2 moins 7، اشنو غادي نديرو في هاد لوكا؟ نديرو لا ديفيرونس. اذا بغينا الزاده نقص منو هذا اولا هذا نقص منو هذا اللي بغيتي. لو ريزولطا خرج هذاك اللي غيدير هذا ناقص هذا، خرج لك لو ريزولطا بوزيتيف، الاول كبر من الثاني. خرج لك لو ريزولطا نيجاتيف، الاول صغر من الثاني. اذا سي سامبل. خرجت لك 3 كبر من 2 اولا خرجت لك 2 صغر من 3، راه بحال بحال. الا بغينا 3 سوبيريور ا 2 راه بحال بغينا 2 انفيريور ا 3. اذا هنا غادي ندير 3 racine de 2 moins 5 moins racine de 2 moins 7. هذا ايغور كيدار هنا. كاين خطا، انا درت خطا باش نوريكم فين كاين الخطا. ملي كنديرو موان نقصنا غير racine de 2، حنا خصنا نقصو هذه كلها. اذا خصني ندير لي بارونتيز. كنجي نحيد لي بارونتيز. دونك 3 racine de 2 moins 5 لو سين موان كيبدل لي سين moins racine de 2 moins 7 كتولي بليس 7 est égal. إذا يمكن لي نحسب هادي مع هادي، حيت هادي racine de 2 racine de 2 بحال إلا قلنا 3 دراهم راه بقيت درهم، حيت هنا راه كاين واحد. racine de 2 راه بحال إلا قلنا 1 racine de 2. ما كنقولوش حنا واحد درهم، كنقولو عندي درهم، راه كنقصد بها واحد. إذا 3 moins 1 هي 2 racine de 2 moins 5 plus 7 ماشي موان 12. خسرتي تماركاو عليك 5، انت ماركيتي 7 يعني رابح. بشحال باش رابح؟ 2 0. دونك بلس 2. خسرت 5 ربحت 7. شريت واحد الحاجه ب5 دراهم بعتها 7 دراهم. دونك جي بيردو 5 جي غاني 7. الطريقه اللي كتفهمها بها ديرها، المهم تحط ليا بلس 2. اجيو دابا نشوفو لو ريزولطا هو هذا. ميمكنش ليا مازال نزيد حيت حنا ما عرفناش شحال كيساوي راسين 2 الا ما استعملناش الكالكوليتر، ولكن نقدروا نعرفوا هذا اللي كيهمنا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا 2 racine de 2 بوزيتيف ما فيهش موان بلس 2 دونك سي ان نومبر بوزيتيف دونك سوبيريور ا 0. وملي لو ريزولطا سوبيريور ا 0 دونك الاول كبر من الثاني. الوغ دونك قلنا هنا الاول 3 racine de 2 moins 5 est supérieur à racine de 2 moins 7. هادوك اللي غيديروا هذا كينقصوا منه هذا، غيخرج لكم لو ريزولطا نيجاتيف وغتقولوا بلي 2 racine de 2 moins 7 inférieur à 3 racine de 2 moins 5. دونك سي لو ميم ريزولطا. ولكن المشكل فين كاين؟ ان هذه ماشي ديما الا بغيت ندير. كاين دابا دي زيلاف اللي كتقول ليه نديرو لا ديفيرونس صافي، وقت ما بان ليه شي حاجه فيها كومباري كيمشي يدير لا ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس ماشي ديما كتعطينا. وغنشوفو مثلا
إلا طرحنا دابا واحد السؤال نقولو نبدل غير لي دوني، نقولو مثلا la comparaison de 2 racines carrées de 5 et 5 racines carrées de 3 moins 2 وهنا plus moins 1. هنا شكون اللي كبير؟ إلا درنا لا ديفيرونس، إلا مشينا درنا لا ديفيرونس واش غادي تعطينا؟ ها نتوما غنديرو لا ديفيرونس، غتعطينا 2 racines carrées de 5 moins 2 moins 5 racines carrées de 3 moins 1 كتعطينا 2 racines carrées de 5 moins 2 هنا كيتبدلو لي سي moins 5 racines carrées de 3 plus 1. نقدر نجمع هادي مع هادي، هادي وهادي ما عندي ما ندير ليهم حيت عندي racine carrée de 5 ولا racine carrée de 3. إذا ما يمكنش ليا نجمعهم. moins 2 plus 1 هي moins 1. هنا غادي نبقى حاصل ها هو لو ريزولطا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. ممكن يبان لك هنايا حيت كيبان هذا كبير وهذا صغير، يعني يبان لك بلي لو ريزولطا نيجاتيف، ولكن كاين مشكل. إذا لا ديفيرونس ماشي ديما كيعطينا. دونك شنو غنديرو؟ كاينين دي زوط بروبريتي، هذاك الشيء علاش الدرس كيكون متكامل. ملي كنقول لا لوسون كتكون بروبريتي 1 بروبريتي 2 بروبريتي 3، يعني كل وحده وفين كنستعملها. هنا غنقراو بزاف ديال الحوايج اللي قريناهم في دوزيام اني. عندنا الا كان عندي مثلا اكس انفيريور ا y، هادو صغار، نزيد اي حاجه هنا ونقص اي حاجه كيبقى الترتيب لوغد هو. نقدر مثلا ندير اكس بلس 2، نقدر ندير y بلس 2، هنا نزيد 2 وكيبقى انفيريور. نقدر نقص مثلا 2 هنا ونقص على 2 كيبقى انفيريور. فين غنحتاج هاد لا بروبريتي؟ الا عندي مثلا غنعطيكم اكزومبل، مثلا قالوا لي كومباري. اذا من الاحسن تجبدوا السيلو ورقم بقاو غاديين معايا. اي سؤال ديروا بوز للفيديو بقاو مضاربين مع لا كيسيون. الا مثلا داروا لنا كومباري 3 racines carrées de 2 plus 5 et 2 racines carrées de 2 plus 5. هنا نقدر تعطينا بلا ديفيرونس هذيك اللي درنا في الاول، ولكن اش كيبان ليا؟ بجوجهم زايده عندهم 5، بجوجهم زايده عندهم 5. اذا اش كندير؟ كندير لا كومباريزون غير لهادو. شكون اللي كبير 3 racines carrées de 2 ولا 2 racines carrées de 2؟ هذه باينه 3 racines carrées de 2 on a 3 racines carrées de 2 est supérieur à 2 racines carrées de 2. 3 دراهم كبروا من 2 دراهم. Donc 3 racines carrées de 2 plus 5 est supérieur à 2 racines carrées de 2 plus 5. حيت زدنا نفس العدد. وهنا الخاصيه كتعطيني لو دروا. تقدروا مثلا تلقى دي زيكس و ايغريك، حيت باش نديرو نهضروا على كلشي، حيت كاين دابا دي زيلا باش كيقول لك فاش كنشوفوا لا لوسون كنفهموا كلشي، ملي كيطيحوا لنا دي زيكزارسيس كنتصدموا. غنعطيكم داكشي اللي كيدار في لي زيكزارسيس. الا عندنا مثلا كيقول لي اكس انفيريور ا 2، ياك قالوا لك هادي في لي دوني هما قالوا لك اكس انفيريور ا 2، قالوا لك مثلا comparer x plus 4 et 6. كتقول اش العجب هذا اش غندير انا لهادشي x plus 4 6. كنشوف هنا هاد لي دوني اش عطيهم لينا on a x inférieur à 2. اشنو دايرين هما؟ داروا 4، غنزيد هنا 4 ونزيد الحاله الاخرى 4. دونك alors x plus 4 حيت ما كتجمعش داكشي علاش بقى 2 plus 4 هي 6. اذا انفيريور ا 6 انا درت لا كومباريزون x plus 4 مع 6. اذا شفتوا كيفاش كنخدموا هادو دي بروبريتي وكاين دي بروبريتي اخرين. دابا هنا اشنو درت في هاد لا فيديو؟ درنا لا ديفيرونس ودرنا فاش كنزيدو اولا كنقصو ما كيوقع حتى حاجه، كيبقى لوغد هو الا كان اصغر كيبقى اصغر، كان سوبيريور كيولي سوبيريور، كان انفيريور كيبقى انفيريور، ما كاين حتى مشكل.
دونك في لا سيونس الجايه ان شاء الله في لا فيديو الجاي غادي نديرو الا ضربنا اش كيوقع. الضرب كيكونوا شويه ديال المشاكل. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في الفيديو ان شاء الله.